واحد خطب له وحده وودى خواته، فخواته جن قال له تلعب النفس، دير بالك. زين هذا مسوي موعد ويا اهلها، هو يعرف يعني انه راي خوات، قال وصل لها؟ وصفنا، قال له تلعب النفس، مش دير حلوة. بالك. قال مو امه؟ قالت يا امك، دي روح شوفها. راح ما يقدر ويا ابوه عمامه، راح قعد شاف ابوها النوب اللي تشحى، شافها هي تباوع يا رجل، شافها اختنق. قال ما انا مهر ما عندي. ابوها قال له ما يخالف، موافق. ابوه يريد يمشيه. قال له اي وغرفه نوم هم ما عندي، مال حبوبتي القديمة مال 1930. قال له موافقين بعد عمك. قالوا كل شيء ما اعطي. اختنق النوب كلش. قال له بدله الي ما عندي، انا ما البس بدله. قال احنا نجيب لك بدله بعد عمك. نقرا الفاتحة. قال الفاتحة ما حافظها بعد.